شكرا على المشاهدة. إن أعجبك الفيديو سجل إعجابك ولا تبخل باقتراحاتك للفيديوهات القادمة، كما لا تنسى الاشتراك في القناة لتصلك فيديوهاتنا اليومية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، تبارك الله عليكم، نتمنى لكم ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم ان شاء الله غادي نحاول نشارك معكم جلابه ديال المبرة بالقميص ديالها او القفطان ديالها، مخدوم يعني بالزواق ديال المعلم كما كتلاحظوا معايا، مخدومة بالطراسن، مخدومة بالتفيره بلديه، العقيدات بلديه كما كتلاحظوا معايا. الخدمة يا سلام صراحة، داكشي متقون كما كتشوفوا معايا. هذه جلابه بالقفطان ديالها يعني ديال المناسبات. الخدمة كما كتلاحظوا معايا، الخدمة فيها الخدمة متقونه، وجلابه يعني كذلك عندها الطرس في الكمايم والقميص او القفطان كذلك. نتمنى ان شاء الله هذا الموديل هذا يروق الحجاب ديالكم. وغادي نشارك معكم هذا القفطان ديال المبرة كذلك، مخدوم بالسفاء اميره، ومخدوم بالدبانه مستوق والكمايم، وكما كتلاحظوا معايا الخراط في القدام. هذيك الخراط حاولنا نديروهم يعني هما كذلك مخدومين بالدبانه بالزواق ديال المعلم. القفطان يعني الكسيفات يعني نازلين، يعني كما تنقولوا القفطان خزاني. نخدمو بهاد الزيسي سفيفة أميرة، والزواق كما كتلاحظوا معايا مخدوم بالطراسن الصفر، يعني غادي الشكل ديال الذهبي. وكما كتلاحظوا معايا هذه جلابه بالقميص ديالها، جلابه مخدومة بالخدمة بالزواق ديال المعلم، يعني كما كتلاحظوا معايا. هذا موديل اخر déjà كنا خدمناه، ولكن دابا هذه جلابه كذلك خدمناها بهذا الشكل، يعني مخدومين بالتعصاب ديال المعلم، مخدومة باليد. هبطه يعني حتى القاع، يعني هبطه كاملة بالعقيدات بلديا، مخدومة بالتعصاب. صراحة موديل كتعطيو مزيون، مخدوم باليد. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا يروق العجب ديالكم. وما تنساوش تدعمونا باللايك والاشتراك باش يوصلكم ان شاء الله الجديد. كل ما خدمنا ان شاء الله شي حاجة غادي توصلكم. وهذا قفطان تا هو مخدوم كما تلاحظوا معايا الشكل ديال الزواقه. نتمنى ان شاء الله حتى هو كذلك يرقق العجب ديالكم. وهذا هو كل ما لدينا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.